السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صراخ مكتوم يمزق صمت القصر، وأم تئن فوق التراب تستجدي شربة ماء، بينما ابنتها تغلق الباب خلفها بكل قسوة وتتركها للموت. لم يكن تدري روزان وهي تحكم إغلاق القفل على أمها المريضة أن الزمن يكتب بدموع العجوز فصلا جديدا من الانتقام. يدخل الحكيم ماهيار إلى الغرفة المظلمة، يتفحص نبض الأم المحتضرة وينظر إلى الفراغ، وعيونه الزرقاء تشع غضبا من جحود الابنة. يقف الحكيم ضخم البنية أمام روزان المتكبرة ويصرخ في وجهها محذرا: كما تدين تدان، والرحم التي قطعتيها ستقطع فوق جسدك يوما ما. تمر السنون كلمح البصر وتتبدل الأدوار. روزان القوية تصاب بذات المرض النادر وتجلس واهنة تبحث عن يد تحنو عليها. ومن عتبة الباب كانت تراقبها ابنتها الصغيرة تالين بعيون سوداء حادة لا تعرف الرحمة، تماما كالعينين اللتين نظرت بهما روزان لأمها قديما. تمد روزان يدها المرتجفة تطلب جرعة ماء، لتقوم الطفلة بسكب الماء على الأرض بكل برود أمام نظرات أمها المصدومة. لم تتكلم تاليم بكلمة واحدة، بل تراجعت إلى الخلف، والابتسامة الخبيثة المرتسمة على وجهها الصغير تجمد الدماء في العروق. وخلف الأقواس القديمة كان الحكيم العجوز ماهيار يراقب المشهد، وعيونه الزرقاء تملأها الدموع. لقد بدأ العقاب الإلهي يتحقق حرفياً. بدأت روزان تزحف على ركبتيها باكية، متوسلة ابنتها ألا تتركها، بينما الباب الضخم يغلق ببطء ليعيد التاريخ نفسه خلف الجدران المظلمة. وجدت روزان نفسها وحيدة في نفس الظلمة التي أذاقتها لأمها. تحيط بها جدران الصمت الخانق، وتسترجع في مخيلتها شريط ماضيها الأسود. تذكرت ذلك اليوم البعيد في ساحة القصر، حين ألقت بالطعام على الأرض بغطرسة، رافضة إطعام أمها المريضة التي كانت تتضور جوعا. تذكرت نظرات أمها بريهان الباكية وهي تحاول جمع بقايا الطعام من التراب بملامح مكسورة، بينما كانت روزان تضحك بملء فيها. والآن تقف الطفلة تالين في الممر الخارجي، وتضع المزلاج الحديدي الثقيل فوق الباب لتغلق على أمها كل منافذ الأمل في النجاة. تضرب روزان الباب بكل ما بقي لها من قوة، وتصرخ باسم ابنتها، لكن صدى صوتها يرتد إليها متآكلا بين الجدران الصخرية الباردة. تمشي تالين في الممر بخطوات واثقة وهادئة، عازفة عن سماع توسلات أمها، متبعة نفس الخطوات القاسية التي تعلمتها منها دون وعي. يقف الحكيم ماهيار في ردهة القصر، يغلق كتابه القديم، وهو يعلم أن صفحات القدر لا تخطئ، وأن العدالة الإلهية تكتب الآن نهايتها العادلة. حل الليل، وجلست الطفلة تالين وحيدة على طاولة الطعام الفاخرة، تأكل بنهم وبرود، غير مبالية بتلك النفس التي تحتضر خلف الجدار. خارت قوى روزان تماما وسقطت فوق الأرض الباردة، وهي تنظر إلى يديها الواهنتين، وتدرك أن سنوات ظلمها وجبروتها قد انتهت إلى لا شيء. يقف الحكيم ماهيار أمام الباب الموصد، يتأمل المزلاج الحديدي الثقيل، ويتحسر على ابنة زرعت الأشواك بيديها، فتحتم عليها أن تحصد الدماء. بدأت روزان تزحف بجسدها العليل نحو نافذة الغرفة المرتفعة والمحاطة بالقضبان الحديدية، علها تجد نسمة هواء تخفف عنها لهيب الندم والوجع. تذكرت بمرارة كيف قيدت قدم أمها برهان بالسلاسل الحديدية في ذلك العمود الصخري لتمنعها من الخروج، وطلب المساعدة من أهل القرية. وفي الحاضر كانت الطفلة تالين تسير في ساحة القصر الخارجي، وتجر خلفها سلاسل حديدية ثقيلة مصدرة صوتا مرعبا يملأ الأرجاء. تسمر الحكيم ماهيار في مكانه، وعيونه الزرقاء تتسع من الصدمة، فالطفلة الصغيرة تعيد تمثيل الجريمة ذاتها، وكأنها مبرمجة على القسوة. نظرت روزان من خلف القضبان
لتلمح ابنتها تالين تقف في الأسفل وتحدق نحو النافذة بملامح باردة خالية من أي تعاطف أو حب فطري. أدارت تالين ظهرها للنافذة وتوجهت نحو البوابة الحديدية الخارجية للقصر، حاملة قفلاً قبيماً لتقطع أي خطوة قد تقود أحداً لإنقاذ أمها. تقدم الحكيم ماهيار بخطوات مرتجفة نحو الطفلة ووضع يده على كتفها، محاولاً إيقاظ قلبها الصغير واستعطافها لتفتح الباب لأمها. لكن تالين نفضت يد العجوز بعنف وقسوة غير طبيعية، ونظرت إليه بعيون تتطاير منها شرارات التحدي، رافضة التراجع عن عقاب والدتها. تراجعت روزان إلى زاوية الغرفة المظلمة ودفنت وجهها بين كفيها تبكي بحرقة ونحيب، فقد أدركت أن غرسها الخبيث قد أثمر أخيراً. وبصوت معدني مرعب أحكمت الطفلة إغلاق القفل الخارجي، عازلة القصر ومن فيه عن العالم، لتترك والدتها تواجه مصيرها المحتوم. في زاوية الغرفة المظلمة لمحت روزان صندوقا خشبيا قديما يكسوه الغبار، فزحفت إليه بيدين ترتجفان وكأنها تبحث عن طوق نجاة وسط اليأس. تذكرت بغصة كيف انتزعت من أمها بريهان شالا مطرزا كانت تحتمي به من البرد، وألقته في هذا الصندوق وأغلقته بقسوة تامة. فتحت روزان الصندوق لتجد الشال القديم غارقا في الأتربة، فضمته إلى صدرها العليل وتباكت بدموع حارقة متمنية عفو أمها الراحلة. وعلى الجانب الآخر من الجدار كانت الطفلة تالين تدور حول أسوار القصر العالية وتضرب الصخور بعصا خشبية في نغمات رتيبة تخلو من أي رحمة. وقف الحكيم ماهيار يراقب ضربات الطفلة القاسية من بعيد، وهو يدرك تماماً أن روح الجحود قد انتقلت بالكامل إلى الجيل الجديد كالعنة لا تزول. اشتد البرد القارس داخل الغرفة الصخفية، وبدأت أطراف روزان تتجمد، فالتفت بالشال القديم وهي تشعر ببرودة الموت تقترب من جسدها الضعيف. دخلت الطفلة تالين إلى قاعة القصر الكبرى ووضعت وعاء نحاسيا مليئا بالفحم المشتعل لتدفئ نفسها، متجاهلة تماما برد أمها القاتلة في الغرفة المجاورة. تذكرت روزان كيف كانت تجلس ضاحكة أمام مدفأة القصر الدافئة، تاركة أمها برهان ترتجف في الزاوية البعيدة دون شفقة أو مراعاة لكبر سنها. سقطت روزان بجوار الباب الموصد ووضعت وجهها الشاحب فوق التراب البارد، مستسلمة لواقع مرير صنعته يداها وحصده جسدها العليل. وقفت تالين في الممر الخارجي مسندة ظهرها إلى الجدار الصخري، تستمع إلى الصمت التام الآتي من الداخل بملامح جامدة لم تهتز للحظة واحدة. لمحت روزان وعاء خشبيا قديما فوق رف صخري مرتفع، فنظرت إليه بعيون يملأها جوع كافر بعد أن أمضت أياما طويلة بلا زاد ولا طعام. تذكرت بقسوة كيف كانت توصد خزائن الطعام بالأقفال الحديدية أمام عيني أمها برهان، وتتركها تتوسل لقمة خبز يابسة دون أن يرق قلبها لها. حاولت روزان رفع يديها لتصل إلى الرف المرتفع، لكن قواها خارت ليسقط الوعاء ويتحطم فوق الأرض الباردة، معلنا فراغه التام من أي كسرة خبز. وفي الفناء الخارجي جلست تالين فوق الدرج الصخري بكل برود، تشحذ قطعة حشبية بسكين صغيرة، وتركيزها الكامل ينصب على إحكام حصارها. وقف الحكيم ماهيار ممسكا بصرة أعشابه الطبية، والدموع تجري في تجاعيد وجهه العجوز، بعد أن أدرك أن محاولات التدخل الطبي والإنساني باتت بلا فائدة. تمددت روزان على جانبها تراقب شمعة صغيرة أوشكت على الانطفاء، وشعرت بأن نور حياتها هي الأخرى يتلاشى تدريجيا في ظلمات ذلك القصر. تقدمت الطفلة تالين نحو البوابة الخارجية الكبرى للمبنى، وأغلقتها بقوة ليسمع دوي الحديد في الأرجاء، حاجبة آخر خيوط الشمس عن المكان. تذكرت روزان بأسى كيف غلقت الستائر الفاخرة السميكة يوم الغروب لتحرم أمها برهان من رؤية النور والناس، وتتركها حبيسة العتمة والخوف.
وفي حاضرها المظلم أسندت روزان جسدها المنهك إلى العمود الصخري، وأخذت تتأمل السواد الحالك الذي صار يلف غرفتها، مستسلمة لقدرها المحتوم. نزلت الطفلة تالين الدرج الصخري حاملة مصباحا صغيرا بملامح حادة وجامدة لا يهزها أنين أمهما، لتستقر لعنة الجحود في أركان القصر. وبينما كانت روزان تفتش في زوايا الغرفة المظلمة، عثرت فجأة على مفتاح حديدي قديم مخبأ بين شقوق الأرضية، ليتسلل إلى قلبها بصيص أمل زائف. عادت بها الذاكرة إلى يوم أن انتزعت مفتاح صندوق الأدوية من يد أمها برهان، وألقته في البئر العميقة وهي تسخر من ضعفها وعجزها عن الحركة. حاولت روزان وضع المفتاح في قفل الباب الخشبي الضخم بملامح يائسة، لكن يدها المرتجفة ضغطت بقوة لينكسر المفتاح داخل القفل وتتحطم معه آخر آمالها. وفي الممر الخارجي كانت الطفلة تالين تقف بكل برود ممسكة بقفل إضافي، وكأنها كانت تعلم أن محاولات أمها للهرب لن تجدي نفعا أمام جدران هذا السجن. يسير الحكيم مهيار في ممرات القصر بخطوات ثقيلة، وعيونه الزرقاء تشهد فصول النهاية، مدركا أن الحساب قد اكتمل ولا راد لقضاء الله العادل. ألصقت روزان جبهتها بالباب الخشبي البارد، وبدأت شفتيها ترتجفان بكلمات الاستغفار والندم، بعد أن أيقنت أن كل باب في الأرض قد أغلق في وجهها. دخلت الطفلة تالين إلى القاعة السلطانية الكبرى، وجلست فوق الوسائد الفاخرة تتأمل ملامحها في مرآة ذهبية، عاكسة قسوة قلب ورثته حرفيا عن أمها. تذكرت روزان كيف كانت تقف في شبابها أمام ذات المرايا تتباهى بقوتها وجمالها، بينما كانت أمها برهان ملقاة خلفها على الأرض تعاني المرض والإهمال. تمددت روزان فوق التراب بلا حراك، متمسكة بشال أمها القديم وكأنه حبل نجاتها الوحيد، بينما كانت أنفاسها المتهدجة تتسارع معلنة اقتراب اللحظات الأخيرة. عادت الطفلة تالين لتتسمر كظل أسود أمام الباب المغلق، تراقب بصمت مطبق تهاوي جسد والدتها لتكتب السطور الأخيرة من قصة العقاب. حدقت روزان بأعين غائرة نحو الأرض، تراقب أسرابا من النمل تتحرك بحرية وتبحث عن زادها، وهي المالكية السابقة للقصر باتت أعجز من نملة في جحرها. تذكرت بمرارة يوم أن سحقت بحذائها وعاء الماء الفخاري الذي زحفت أمها برهان لتشرب منه، تاركة إياها تلمع الرطوبة من فوق الحجارة القاسية. ودارت الأيام دورتها، لتجد روزان نفسها تلعق جدران السجن الصخرية الباردة، بحثا عن قطرة رطوبة تبلل بها جوفها الجاف المحترق من العطش. وفي تلك الأثناء كانت الطفلة تالين تتجول في قاعة الأسلحة القديمة، وتتحسس نسل خنجر ذهبي صغير بملامح باردة تؤكد موت مشاعرها الطفولية. ينظر الحكيم مهيار إلى حبات الرمل وهي تتساقط في ساعته القديمة، ويعلم أن اللحظات التي تفصل الابنة العاقة عن حسابها الأخير باتت معدودة جدا. التفتت روزان بشال والدتها القديم مغطية رأسها الشاحب، وأخذت تهتز ببطء وهي تسمع دقات قلبها تتسارع، مدركة أن الموت يمد يده نحوها. صعدت الطفلة تالين فوق السرير السلطاني الفاخر، ودثرت جسدها الصغير بالأغطية الثقيلة لتنام في دفء تام، تاركة خلفها أماً يقتلها الصقيع. تذكرت روزان بجريرة أفعالها، كيف كانت تنام فوق الوثير وتترك أمها برهان ترتجف فوق البلاط العاري بجانب سريرها وتستجدي غطاء يستر عظامها. زحفت روزان زحفتها الأخيرة نحو الباب، ورفعت يدها الواهنة لتلمس الخشب الصامت قبل أن تسقط قواها تماماً وتنهار فوق الأرض بلا حراك. أسقط الحكيم مهيار عصاه من يده، وأغلق عينيه الزرقاوين في صمت رهيب. لقد نفذ القصاص، وانطوت صفحة من صفحات الجحود القاتل. أشرقت شمس الصباح لتتسلل أشعتها عبر القضبان الحديدية المرتفعة، وتكشف عن جسد روزان الممدد فوق التراب بلا حراك، بعد أن أسلمت روحها في عتمة الليل. اقتربت الطفلة تالين من الممر المظلم بخطوات هادئة وثابتة، حاملة في يدها المفتاح الحديدي الثقيل لتفتح الغرفة.
دون أن يظهر على وجهها أي أثر للندم. رفعت الطفلة المزلاج الحديدي وأدارت المفتاح في القفل ليصدر صوتاً معدنياً حاداً، ثم دفعت الباب الخشبي الضخم ليفتح على مشهد النهاية الفاجع. وقفت تالين عند عتبة الغرفة وتأملت بجفاء شديد جثة والدتها الهامدة، ولم تدمع عينها الفتية، بل ظلت نظراتها قاسية كالصخر المحيط بها. انحنت الطفلة بكل برود لتنتزع الشال المطرز القديم من بين يدي أمها الراحلة، تاركة الجسد بلا غطاء، تماما كما فعلت والدتها بجدتها في الماضي. دخل الحكيم مهيار وعيونه الزرقاء تفيض بالدموع، وجث على ركبتيه ليواري جثمان روزان بالثوب الأبيض، باكيا على مصير العائلة التي دمرها الجحود. ودار الزمان دورته الكاملة لتكبر الطفلة تالين وتصبح شابة في 24، ترتدي ذات القفطان الأخضر الحريري الفاخر وتتزين بشال الجدة الملعون. وقفت تالين فوق شرفة القصر العالية بكبرياء قاتل وغطرسة تفوق غطرسة والدتها الراحلة، غير مدركة أن ميزان العدالة الإلهية يرصد كل خطوة. بقيت جدران القصر الصامتة شاهدة على أن الذنب لا ينسى، وأن الديان لا يموت، وأن من زرع الأشواك في طريق والديه لا بد أن تحصده نيران الجحود. انغلقت بوابات القصر لتسدل الستار على قصة وعبرة دوت في عهد السلاطين، فاحذروا عقاب العقوق، فإن الدائرة تدور، وكما تدين تدان. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، ويا ريت شير، ويا ريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.